والسبب التاني، في اللغة الإنجليزية X بعدها حرف متحرك زي حرف ال I بتتنطق Z، زي اسم شركة زيروكس واللي بتصنع برينترز، وكلمة زيروكس بتبدأ بحرف ال X وبيليه حرف ال E. فلغويا شاومي ممكن تتنطق زاومي لأنها بتبدأ بحرف X وبيليها حرف متحرك وهو حرف ال I. ولكن شاومي كلمة صينية ترجمتها بالإنجليزية ميلت، وميلت هو نوع من أنواع الحبوب، حاجة كده زي القمح. وبعكس معظم الشركات المصنعة للأجهزة المحمولة، شاومي اتشهرت الأول بالسوفت وير الخاص بيها وهو مي يو آي، وده لسببين. السبب الأول إن شاومي كانت بيبيع أجهزتها لحد الجهاز مي 2 في السوق الصيني فقط، والسبب التاني إن روم مي يو آي هي من أقدم الرومات المعدلة المبنية على نظام أندرويد، واللي كانت شاومي بتطلقها لأجهزة تانية غير أجهزة شاومي. ومن أشهر الأجهزة اللي تم إطلاق روم مي يو آي ليها هو جالاكسي اس، واللي تم إطلاقه في سنة 2011، وده كان من أفضل الأجهزة الموجودة اللي كانت بتعمل بنظام أندرويد في وقتها. وسامسونج باعت منه حوالي 25 مليون جهاز في سنة 2011، وده ساعد على شهرة روم مي يو آي وقتها. والنهاردة معانا جهاز من شاومي وهو ريدمي نوت 3 برو. شاومي ريدمي نوت 3 برو هو جهاز من الفئة المتوسطة، ولكن اللي بيخليه جهاز مختلف عن المنافسين هو مواصفات الجهاز مقابل سعره. والنهاردة هنشوف مراجعة تفصيلية للجهاز وهنتعرف على مميزاته وعيوبه. TLDW أو النسخة المختصرة من المراجعة هتجاوب على السؤال: ايه عيوب ومميزات الجهاز شاومي ريدمي نوت 3 برو؟ العيوب: سماعات الجهاز في الجزء الخلفي، إصدار أندرويد قديم. المميزات: معالج جيد، مستشعر بصمة الإصبع fingerprint sensor، شاشة جيدة، بطارية ممتازة، وجود notifications LED، جسم معدني. دي كانت النسخة المختصرة من المراجعة. لو عايز تعرف التفاصيل كمل مشاهدة الفيديو. جسم الجهاز مصنوع من المعدن والخامات المصنع منها جيدة، وده هتحس بيه أول ما تمسك الجهاز. أزرار الجهاز على الجانب الأيمن زر الباور، أعلى أزرار التحكم في الصوت، والأزرار جيدة ولكنها مش بارزة بشكل كافي، وده بيخلي الضغط عليها صعب مع وجود كيس على الجهاز. على الجانب الأيسر هنلاقي درج شرائح الاتصال وبطاقة الذاكرة الخارجية مايكرو SD، والجهاز ممكن يعمل بشريحتين اتصال، الأولى بقياس مايكرو سيم والتانية بقياس نانو سيم، أو شريحة اتصال مايكرو سيم وبطاقة ذاكرة مايكرو SD، بمعنى انك هتضحي ببطاقة الذاكرة الخارجية لو عايز تستخدم شريحتين اتصال. من أسفل هنلاقي منفذ مايكرو USB للشحن ونقل البيانات وميكروفون المكالمات. من أعلى هنلاقي ميكروفون إضافي لتقليل الضوضاء في المكالمات Active Noise Cancellation، ومخرج السماعات 3.5 ملم جاك، ومستشعر IR بلاستر للتحكم في الأجهزة اللي بتعمل بريموت كنترول. طول الجهاز 15 سنتيمتر وعرضه 7.6 سنتيمتر وسمكه 8.7 ملم مع وزن 164 جرام. بالنسبة لحجم الجهاز في اليد فممكن تستخدم الجهاز بإيد واحدة مع تعديل وضع الجهاز في اليد قليلا للوصول لأعلى وأسفل الشاشة. الجهاز بيجي بمعالج كوالكوم سناب دراجون 650، وهو من أفضل معالجات كوالكوم الموجودة حاليا، واللي صعب تشوف جهاز في الفئة السعرية دي بيستخدم المعالج ده على الأقل في 2016. المعالج المركزي هيكسا كور بمعمارية 64 بت بعدد 6 أنوية، نواتين كورتكس A72 بتردد 1.8 جيجا هرتز للمهام الثقيلة زي الألعاب والتطبيقات اللي بتحتاج قوة معالجة كبيرة، وأربع أنوية كورتكس A53 للمهام الخفيفة زي تصفح الإنترنت أو التطبيقات الخفيفة. المعالج الرسومي أدرينو 510 و2 جيجا بايت رام، وفي نسخة تانية من الجهاز بتيجي ب3 جيجا بايت رام وذاكرة داخلية 32 جيجا بايت. أداء الجهاز ممتاز مع الألعاب، وده بيرجع للمعالج الرسومي أدرينو 510، وهو معالج رسومي قوي
ومش هتحس بأي لاج أو فريم دروب في الألعاب، حتى الألعاب الثقيلة زي ريل ريسينج 3 ومورتال كومبات اكس. بالنسبة للمالتي تاسكينج فمش هتحس بمشكلة في التبديل بين التطبيقات، فالجهاز بيعمل كلير لكاش التطبيقات الغير مستخدمة لفترة طويلة من الرامات، أو بيعيد تحميلها من الأول لما ترجع لها. شاشة الجهاز ريدمي نوت 3 برو IPS بقياس 5.5 بوصة وبدقة عرض 1920 في 1080 فول HD بكثافة بكسلات 403 بكسل في كل بوصة. الشاشة جيدة جدا بالنسبة لتشبع الألوان وزوايا الرؤية، وبتوصل لدرجة سطوع مرتفعة جدا أو منخفضة جدا على حسب الحاجة، وده شيء مهم ليا أنا شخصيا في شاشة أي جهاز محمول. بالنسبة لطبقة الحماية على الشاشة فشاومي ما ذكرتش إن في طبقة حماية على شاشة الجهاز في المواصفات الرسمية، ولكن في فيديو من شاومي على يوتيوب بيوضح إن الزجاج المصنوع منه الشاشة زجاج قوي وبيتحمل الخدوش والصدمات. وفي الفيديو شاومي بتختبر قوة تحمل الزجاج بأكتر من طريقة، ما انصحش حد يجربها. ولو عايز تشوف الفيديو كامل اضغط على حرف الاي الموجود اعلى الشاشة. أزرار التحكم في النظام خارج الشاشة، وهي أزرار لمس كاباسيتيف مضيئة وشكلها جيد. سماعة الجهاز موجودة في الجزء الخلفي، وده بيؤدي لكتم صوت الجهاز لو حطيته على سطح مستوي، بالرغم من وجود جزء بارز تحت السماعات لرفع الجهاز لمنع كتم الصوت. ولكن بشكل عام جودة السماعات جيدة جدا، ومش هتحس بديستورشن أو إن جودة الصوت بتقل على أعلى مستوى صوت. سماعة المكالمات جيدة، وما كانش فيه مشكلة في سماع الطرف التاني من المكالمة، وكمان الميكروفون جيد مع ميكروفون إضافي لتقليل الضوضاء في المكالمات Active Noise Cancellation. الجهاز بيجي بنوتيفيكيشنز LED ب7 ألوان يمكن التحكم فيهم، وتخصيص لون معين لتنبيهات كل تطبيق عن طريق تطبيق زي لايت فلو. ريدمي نوت 3 برو بيحتوي على مستشعر جايروسكوب، وده بيخليك تقدر تتفرج على الفيديوهات بتقنية الواقع الافتراضي VR أو Virtual Reality. من الحاجات اللي لازم تتوفر في أي هاتف ذكي حاليا هي مستشعر بصمة الإصبع Fingerprint Sensor، وشاومي ريدمي نوت 3 برو بيحتوي على مستشعر بصمة جيد جدا، فهو دقيق في التعرف على بصمتك وسريع في الاستجابة. كاميرا ريدمي نوت 3 برو الخلفية بدقة 16 ميجا بكسل وفتحة عدسة f2.0، وهي بمستشعر ايسو سيل من سامسونج مع فلاش ثنائي حار وبارد. الصور الملتقطة بالكاميرا الخلفية في إضاءة جيدة أو خلال النهار فيها تفاصيل كفاية، ودرجات الألوان فيها جيدة وأقرب للواقع. خلال الليل أو في إضاءة ضعيفة جودة الصور متوسطة والتفاصيل فيها أقل، ولكن في الفئة السعرية دي الكاميرا من أقل الكاميرات في ظهور النويز في الصور الملتقطة في إضاءة ضعيفة. ومع استخدام خاصية HDR ساعات بتعمل كما يجب وساعات بتبوظ شكل الصورة. هنلاقي صور أكتر من الكاميرا الخلفية بحجم كامل وبدون تعديل في رابط تحت الفيديو في الديسكريبشن. الكاميرا الأمامية بدقة 5 ميجا بكسل وفتحة عدسة f2.0، وهي كاميرا جيدة للسيلفي وما عنديش أي ملاحظات عليها. مع وظيفة ظريفة انك لما بتفتح الكاميرا الامامية بيقولك عمر الشخص الموجود في الفريم، بس طبعا في معظم الاحيان بيكون رقم غير دقيق. بطارية شاومي ريدمي نوت 3 برو بقدرة 4000 ملي امبير، وهي من احد نقاط قوة الجهاز،
فمع استخدام الجهاز في تصفح الإنترنت، مشاهدة فيديوهات على يوتيوب على شبكة واي فاي، بعض الألعاب وبعض المكالمات، كان سكرين اون تايم 9 ساعات، وده رقم ممتاز بالنسبة للجهاز بحجم شاشة 5.5 بوصة بدقة عرض فول HD. معالج كوالكوم سناب دراجون 650 بيدعم تقنية الشحن السريع كويك تشارج 3 من كوالكوم، ولكن شاومي مفعلتش الخاصية دي في السوفت وير، لأنك علشان تستفاد منها محتاج شاحن بيدعم تقنية كويك تشارج 3. ولكن الشاحن اللي بيجي مع الجهاز بقدرة 2 أمبير، وبيشحن البطارية من 0 ل 90% في ساعة و50 دقيقة، ومن 0 ل 100% في حوالي 2.5 ساعات، وهو مازال شاحن سريع بالنسبة لبطارية بقدرة 4000 ملي أمبير. واجهة MIUI من الواجهات المعدلة على نظام اندرويد بشكل كبير، يعني مش مجرد تغيير ألوان أو أيقونات. فشاومي دايما بترمز لروم MIUI بشخصية ميتو الخاصة بيها وهي بتعدل على روبوت الأندرويد. شاومي ريدمي نوت 3 بيعمل بواجهة MIUI 7.5 مبنية على اندرويد 5.1.1 لولي بوب، وأول ما تستخدم الجهاز هتلاحظ التشابه الكبير بين واجهة MIUI وبين نظام iOS الموجود على أجهزة أبل. من الحاجات اللي بتميز MIUI هي الثيمز، وإنك تقدر تغير تقريبا شكل كل حاجة في الروم عن طريق تنزيل ثيم جديد من الستور. خاصية كويك بول، وهي عن طريقها تقدر تتحكم في النظام دون الحاجة لاستخدام الأزرار عن طريق أيقونة بتظهر على جانب الشاشة، وتقدر تتحكم في الاختصارات اللي بتظهر، إنك تضيف أو تحذف منها أزرار بتأدي وظائف مختلفة. خاصية تصغير الشاشة لاستخدام الجهاز بإيد واحدة بشكل أسهل. في النهاية ريدمي نوت 3 برو جهاز ممتاز وبيقدم قيمة مقابل السعر، فهو بيجي بمعالج قوي، بطارية ممتازة، تصميم معدني مستشعر بصمة، وشاشة جيدة، ودي تجميعة صعب تلاقيها في الفئة السعرية دي. ولذلك أنا بنصح بالجهاز لأي حد عايز هاتف ذكي في الفئة المتوسطة، لأن بالمقارنة بالمنافسين مفيش جهاز بيقدم كل ده في الفئة السعرية من 150 ل $200. دي كانت مراجعة شاومي ريدمي نوت 3 برو. لو عجبك الفيديو لايك وشير مع أصحابك، واعمل سبسكرايب عشان يوصلك الجديد من نكسس زون. كان معكم أحمد الألفي، سلام.